الاحتلال البرتغالي للبحرين البريطانيين كانوا مهتمين جدا بالخليج. وتستغرب يعني اي واحد فيكم يمشي هنا لكيو جاردنز ويطلب البحرين بيلقى وثائق ومراسلات لرحاله وجواسيس من الامبراطوريه البريطانيه عن البحرين وما حولها بشكل مدهش، لان البحرين كانت هي نقطه الانطلاق لكل الخليج، لكل الامارات الاخرى بما فيها السعوديه وال سعود في المنطقه الشرقيه. ومن دون مبالغه منذ العشرينات القرن الماضي، من يعني ابتدت التعليم وابتدت حركه العمل السياسي المجتمعي في اطار انتخابات البلديات وتنظيم الحياه الاجتماعيه وافتتاح المدارس، اصبح بشكل مؤسس وممنهج لاول مره في تاريخ اجهزه الاستخبارات البريطانيه والدبلوماسيه البريطانيه انه تكون في ملفات خاصه بالانتفاضات، وموجوده فيها حكاوي مدهشه عن مصادره الاراضي والقتل للمجتمع المحلي والاضطهاد الذي يعني مارسه آل خليفه ضد السكان الاصليين اللي في البلد. ومقدار يعني حتى قبل ان البريطانيين يصبحوا اصحاب نفوذ في البحرين كانوا حريصين على تسجيل هذه الاشياء بمفاهيم رصد ومحاوله استغلالها في السيطره على البحرين بشكل اخر او في التفاحص ومحاوله حمايه جزء من مصالحهم في المنطقه. فاصبح الكلام عن الظلم والتهميش والتمييز والاستغلال موجود منذ العشرينات. يعني انا قريت وثيقه في 20 في شكوى لعدد من المزارعين في منطقه انتزعت اراضيهم بواسطه الاله الحاكمه وتم اغتيالهم، مسجله سنه 19 يعني. ولكن ارتبطت مساله الحراك السياسي بذلك منذ ذلك الوقت. ولكن بالنسبه لي انا شخصيا الامر كان مرتبط باكتشاف اخطبوط الذي ارتبط يعني بآل خليفه، وتم اكتشافه في العام ذلك، ومنذ ذلك الوقت اصبح حديث الشارع، واصبح يعني مسؤوليه الناس في انه هذه الشبكه خارج نطاق الشرعيه المعترف بها في البحرين تحاول ان تهيمن على مخرجات ومدخلات العمل السياسي بشكل متواصل وبصوره تكاد تكون يعني واضحه جدا. وتم يعني حمله وسط اهل البحرين للمشاركه في اظهار تفاصيل هذا التقرير ومحاوله يعني ربطه بمجريات الامور واستمرار. هذه هي البحرين اللي الحكام فيها والمستفيدين من اوضاعها تجارا ام سياسيين ام مرتزقه ما بتصهر، وحريصين على انها ما تصهر، انه في مقاومه مستمره، مقاومه مدنيه في وجه عسف واجهزه امن لا ترحم ولا تتورع، وسجلها مستمر امام هذه وانا حريص جدا على هذه الصوره، لانه ما من شخص بريطاني او اجنبي انا قابلته ووريته هذا البرزنتيشن الا استرك، يعني حقيقه اصيب بهلع من ان هذا الشخص اللي مقعد المسالم اللي معروف بانه هو استاذ جامعي بيعبر عن اوضاع البحرين بحرص، وبعتقد انه من اقوى الصور. هذا الرجل اللي واقع على الارض اللي كبير في العمر يهز اي شخص ايا كان وضعه، لانه بيوري انه على الاقل ما كان في رحمه في التعامل وفي قتل وفي استمرار وفي مشاركه من الرجال والنساء والسنه والشيعه بالمظاهر المتعلقه بالتهميش والظلم الذي استمر طوال هذه السنه. وعلى العكس حتى الاطفال ساروا في هذا النهج بمستوى الوعي ومستوى المساهمه واحساسه بشكل غريب جدا، كما تلك الصوره اللي انا بديتها في الاول، يعني اللي خلت حريصين على انه يجيبوا اطفالهم هم عشان يوروا انه في استمراريه لهذا الحكم. هذه الصوره اصلا من اقوى الصور اللي انا برضه حسيت انها عندها تاثير
على الناس اللي انا بتكلم معاهم في اطار الحته اللي انا بتحرك فيها، انه هذا الشباب وهذا الطفل بيعبر عن استمراريه لمكافحه هذا الشكل ومقاومه هذا الشكل من المظلوميه، وانه هذه الجماهير اللي طالعه هي بتتحدث عن قضايا واضحه ومحدده ومؤسسه مستمره في استخدام وسائل التعذيب ووسائل. وهذه الطفله برضه اللي بتعبر عن والدها الموقف او ما تربط بها من وشائج رحمه، او هذا الشخص الكبير في العمر الذي يحتاج علاج. هذه هي البحرين اللي العالم ابتدى الان ينظر لها. البحرين بلد صغيره جدا، اصغر من جزيره هنا اسمها ايفي كوست، اصغر من واشنطن دي سي، يعني تقريبا حوالي 3 مرات في حركتها يعني. ولكن البحرين اصلا تاريخيا وسياسيا واقتصاديا وتجاريا، وباعتبارها انها مركز لنفوذ اجنبي من البرتغاليين للبريطانيين الى الايرانيين الى ما قبل وبعد، والى الان الوجود الامريكي اللي فيها وقبله بريطانيا، نفوذ البحرين اكبر من حدودها الجغرافيه، وتاثيرها اكبر من عدد سكانها البسيط، وحركتها السياسيه يعني تكاد تنداح ان فيها مؤسسات مستمره للتعبير عن حركه الاحتجاج والوعي والمساهمه. وحتى هؤلاء الاطفال اللي ماسكين بعض مخرجات العمل، اطلاق النار وتخويفه وتقصيد المتسم، عندها معنى. مشاركه كل الاعمار، ووجود هؤلاء المرتزقه اصبح حقيقه. ما في حد في الغرب اليوم بيتكلم عن اللي حاصل في البحرين الا بشكل غريب، واعتقد الان يصبح من العسير جدا على السلطات في البحرين في خلال ال5 سنوات الاخيره ان تغير من السيره. ليس هي صدفه ان كل مؤسسات حقوق الانسان ومؤسسات المهتمه بمتابعه اوضاع المجتمعات في عالمنا الثالث او الثاني اصبحت قناعاتها راسخه وواضحه، لا يمكن ان تؤثر عليها يعني على العلاقات العامه باي شكل من الاشكال. ويمكن هذا الاسبوع بالنسبه لي انا كانت مدهشه، مجله من ارقى المجلات في بريطانيا وتكاد ان تكون مرتبطه ارتباط اساسي بالمؤسسه بالمخزن بتاع الدوله هنا، اسمها الايكونومست، فتكتب على الرغم من انه البحرين بتعلن في خلال السنه الماضيه من خلال مجلس العلاقات الاقتصاديه فيها اعلان ب10,000 جنيه كل اسبوع. قيمه هذا الاعلان لم يؤثر على اداره التحرير ان تنتقد الاوضاع في البحرين وان تؤكد على ان مشروع الاصلاح ما عاد مطروح يعني. هذه المشاهد للمقاومه اليوميه السلميه للتعبير عن الواقع اصبحت راسخه في اذهان كل الناس بمستوياتهم المختلفه. كل من يطلع على هذه الصور وعلى هذه المناظر من البحرين يكاد ان يكون يعني مستغرب. يمكن انا ابنتي اللي هي عمرها تقريبا 16 سنه شافت هذه الصوره وكان مفتكرها انها من فلسطين لانها انطبعت في ذهنها، لكن هي مشت البحرين وشافت البحرين. البحرين بالنسبه لها هي حته مؤامنه وسالمه يعني على حسب تجربتها وهي طفله يعني، لكن المنظر بالنسبه لها ارتبط في ذهنها بمناطق اخرى من النزاعات يعني. هذه البحرين البروسبرس الغنيه المرتاحه اللي تعكس يعني هذا الشكل من الحياه المبنيه على العلاقات العامه كافضل مكان. هذا المنظر بيلخص باختصار الاوضاع اللي بيعيشها الكبير، وهذه الشجاعه اللي بتخلي الناس تمشي وتجيب في مول في نص البلد. ده اللي بيزعج السلطات. السلطات ما بيهمها كثير انه في قريه من قرى البحرين ان تحدث ما يحدث. يا اخي ده الشيعه هم في القرى هناك يعملوا عايزين يعملوا، لكن هذا الحدث هو المزعج. ان يصل الاحتجاج الى هذه الاماكن في نص البلد هو اللي بيخلي السلطات تنزعج. وانا بعيد للاذهان انه العنف الذي استقبل به الاحتجاج امام الديوان الملكي لم يتكرر الا عندما قرر بعض الناس انه يقف قدام المرفأ المالي
بنفس العنف والصرامة، لأنه في منظور هذه المؤسسة الديوان الملكي لا يقل أهمية من المرفأ المالي، ولكن إذا تم هذا الاحتجاج خارج نطاق الإصرار اللي ماشي ممكن برضه يمشي. هذا الإصرار أصلا للناس إنها على الرغم من فارغ السن والظروف وغيره متمسكة بالاحتجاج وبتوصيل صورتها وصوتها للعالم أصبح حقيقة واقعة. وأنا بحرص شديد جدا عايز أقول للناس إنه إحنا ما قاعدين نسمع صوت أمنيستي انترناشونال ولا هيومن رايت ووتش ولا كل هذه المؤسسات اللي هذا شغلها الشاغل إنها تتابع مسائل، ولكن حتى أصدقاء النظام في خلال ال10 سنوات الماضية وصل إلى قناعة راسخة في داخل المؤسسة في التقرير السنوي للحكومة الأمريكية أن هذا النظام اللي موجود في البحرين هو نظام يتميز بأنه لا قدرة لأي شخص لتغيير الوضع فيه، ووجود حصانة للقوات الأمنية وحظر الأحزاب السياسية والقيود اللي موجودة على الحريات المدنية إذا كانت حرية التعبير أو النشر أو الصحافة أو التجمع أو التنظيم، والاعتقال لفترات طويلة قبل المحاكمة، وعدم الحرية التي يتعامل فيها الجهاز القضائي والفساد اللي موجود فيه، والتمييز على أساس النوع الاجتماعي والديني والنسبي والعرق، وانتهاك الحريات الشخصية والخصوصية للمواطنين والحريات الدينية والانتقال والعنف ضد المرأة والإتجار بالبشر، وقيود حتى على الحريات النقابية. أصبح هذه هي تريد مارك، هذه هي الصورة الذهنية للنظام اللي موجود في البحرين في سجلات أصدق وأقرب المؤسسات العالمية له. أنا على صلة ولا أدعي وبكل تواضع، يعني أنا يعني تربطني، يعني لا أدعي لنفسي يعني ولا أزكيها، ولكن